ليش مين قال إنه أنا بدي أتجوز أو بدي أنخطب؟ يوه، شو يعني إذا مات سعيد خلاص خلصوا الرجال من الدنيا؟ ما بدي أتجوز، ما بدي. خلص أمي، مثل ما بدك بصير. حبيبتي أنت لسه ما بتعرفي مصلحتك، إذا صحلك هلأ عريس بعد شوي يمكن ما يصحلك. شبنا وصال، شبك دبقتي للبنت فرد بقى؟ إيه؟ حق علي، أنا اللي بدي مصلحتكم. لا ستي، يا ريت ما تتدخلي بشيء ما بيعنيكي، ونحن بنعرف مصلحتنا أنا وهالبنت. بس اوعك تفكريني إني رجل كرسي بالبيت، لا أنا ست الكل وكلمتي هي اللي بدها تمشي. وصال اقصري الشر. ما بدي أقصره، شو بدكم تعملوا؟ كونوا بعلمكم شو منقرر أنا وابن عمي بدكم تعملوا، مفهوم؟ يبعت لحمش عم تنفض لي بدني. أنا ما بدي أتجوز يامو، ما بدي. ما بخليها تتم القصة لو على جثتي، لا تخافي.